للنشر على أوسع نطاق كي يستفيد مرضى الكوفيد لعله يكون سببا في إنقاذ حياة الناس. طبيب جزائري بفرنسا يقدم طريقة سهلة وفعالة لتحسين عملية التنفس عند مرضى كورونا. شرح وتقديم الدكتور فريد نجاري ابن ولاية لبويرة، طبيب مختص بأمراض القلب بفرنسا. السلام عليكم. الزول الأول فريد نجاري، طبيب مختص في أمراض القلب في فرنسا. هذا الفيديو القصير نوريكم واحد تكنيك كيفية التنفس مليحة بزاف للمرضى كوفيد 19 اللي راهم سوز أكسجين اللي يتعالجوا كسوسوا ألوبيتال ولا في الدار. هذا التكنيك اسمها لو بولينغ، باسكو نديرو دي بول داخل القارورة تاع الماء. يستخدموها بزاف هنا في أوروبا مع لي كينيزيثيرابوت اللي يعالجوا لي مرض كوفيد 19 ميم يعلموا لا تكنيك لي مرض اللي يستخدموها يوميا. دونك هذا لا تكنيك واش لازمنا باش نديروه؟ نستحقوا قرعه ماء، اون بوتيلو اللي نعمروها اكثر من لا موتيي ابوبري 2 تيير. هنا كيما راكم تشوفوا في لو بوشون جي في ان ترو، درت ان ترو، دخلت لاباي نقدروا ندخلوها او ماكسيموم، نخليو غير قيس لا مارج بور pratiquer la technique. Donc هذا technique يستخدمها le malade Covid-19 سواء في الكرسي إذا كان الحالة تاعو تسمح له باش يروح للكرسي، ولا dans le lit بصح en position demi assis يكون قاعد. Donc كيفاش نستخدموها؟ سي سامبل، ناخذو une grande inspiration، نعمرو لي بومون تاعنا، ومن بعد on va faire une expiration longue داخل القرعة تاع الماء. Donc vous allez voir. كل ما يكمل المريض ياخذ une récupération، لازم له récupération، une pause تاع 30 secondes حتى دقيقة. إذا كان عنده لو ماسك يكون نحاه باش يدير لا تكنيك هذه، يعاود يرجعو باش ياخذ ان بو بلوس دو فورس. إذا كان عنده دي لونات دوكسيجين il va continuer à s'oxygéner، يتنفس من نيفو نورمال. كل ما lorsqu'il est prêt يعاود une deuxième fois كما قلنا. Et comme ça يقدر يدير حتى ل10 خطرات. 10 خطرات هذو يقدر يديرهم في كل ساعتين، سيتادير كل ساعتين يدير 10 خطرات. صغير كاين واحد الحالات اللي مرض ما يسيبورتيوش بزاف يقدر يدير 5 خطرات في كل ساعتين. هذا لا تكنيك هذه عندها 2 انتيري. اول حاجه سي سكون ابل elle génère la PEP, la pression d'expiration positive. C'est-à-dire كي تنفسو حنا داخل قاع الماء كاين بزاف لي ريزيستونس، دونك يخلو فينالمون à la fin d'expiration يخلو لي بومون لي alvéoles محلولين. لو دوزيام انتيري كي تنفسو هكذا المرض هذاك يفي سي زيكزارسيس هذو ما يديرهم بزاف، لي سيكريسيون هذوك يطلعوا لي كراش هذوك لازم يديجاجيهم. ça permet لي بومون يتهواو très bien، يعاود ياميلوري لوكسيجيناسيون تاعو. دونك هذه لا تكنيك استخدموها بزاف pour tous les malades. Il faut diffuser، elle coûte rien، وبالشفاء ان شاء الله pour tous les malades Covid 19. والسلام عليكم. يعني الآن أنت ستوضح للمشاهدين المنزل في حال الشعور بنقص الأكسجين أو إن كان يعاني من كورونا، نعم، أن يتبع هذه الوضعيات. بالضبط. وضح لنا دكتور. ننصحهم كثيرا في اتباع هذه الوضعية. أولا يستمر على هذا الوضع لمدة نصف ساعة إلى ساعة، حتى لو ساعتين لا بأس. ارفع رجلك شوية أسامة. ممكن أريحها بإضافة عدد من الوسائد تحت الساق، وسادتين، وسادة تكون تحت الصدر ووسادة تحت اليد تكون بهذه الطريقة. يستطيع المريض أيا كان عمره طبعا النوم لهذه الوضعية لمدة تقريبا ساعة أو أكثر. لما يشعر بالتعب أنصح المريض أن ينقلب على الجهة، أي جهة رايحة، مثلا على جهة اليمين، تنقلب على جهة اليمين وارفع هذه الرجل. وأيضا ندعم القدم هذه
وهكذا تثنى الركبة بهالطريقة هذه اللي هو وضع الاستفاقة خلينا نسميه، لكن هو شبه انكفاء. هذا مو انكفاء كامل لأنه رفعنا قليلا من جهة اليسار. أيضا ممكن يستمر على هذا الوضع لمدة نصف ساعة أو ساعة. الفرق واضح جدا راح يكون، خصوصا المرضى اللي عندهم جهاز قياس الدم بالمنزل وهذا متوفر ورخيص جدا، راح يشوف فرق واضح جدا. قياس جهاز الأكسجين في الدم اللي يكون على الأصبع يتركب على البطارية، هذا ممكن راح يشوف الفرق عنده واضح جدا. حتى المريض نفسه راح يشعر بتحسن واضح جدا من ناحية سرعة النفس وضيق النفس اللي صارت عنده، حتى وعيه يتغير طبعا يعني. وإذا كان هو على أكسجين في المستشفى راح نقلل الأكسجين عليه، وطبعا ممكن نشرح شنو فائدة تقليل الأكسجين للمريض. وفي المنزل هل هذه هي الوضعيات فقط يا دكتور؟ طبعا نتكلم عن منزل بالذات لكبار السن. بالضبط، احنا نتكلم عن دول كثيرة وليست في قطر مثلا. لما تكون تجاوزت مرحلة استيعاب عدد المرضى، والمرضى معظمهم راح يتعالجون في المنازل، دول كثيرة في العالم حصل في هذا ويحصل الآن. ننصح بهذه الطريقة البسيطة، وممكن ورا ساعة أو ساعة ونص أيضا نرجعه ونسحب ونعدل رجل المريض ونقول له أنه يريح نفسه بطريقة ما، ويضع الوسائد تحت الساق مرة ويرجع ويغير الجهة الثانية، وهكذا طول فترة احتياجه وضيق النفس واحتياجه للأكسجين يكون هو هذا وضعه. ما ينام المريض على ظهره أبدا، لا ينصح بنوم المريض على ظهره أبدا، لأن هذا رأسا راح يخفض نسبة الأكسجين عنده في الدم. يضع وسائد تحت رجله وفي الأمام فوق، وينام على بطنه قدر المستطاع، ايش قد ما يقدر يتحمل المريض. براتيكي لا تكنيك. دونك هذا تكنيك يستخدمها لو مالاد كوفيد 19 سواء في الكرسي اذا كان الحاله تاعو تسمح له باش يروح للكرسي، ولا دون لو لي بصح اون بوزيسيون دومي اسي يكون قاعد. دونك كيفاش نستخدموها؟ سي سامبل، ناخذو اون غروند انسبيراسيون نعمرو لي بومون تاعنا، ومن بعد نبغى فيغ اون اكسبيراسيون لونغ داخل القرع تاعنا. دونك vous allez voir. كل ما يكمل المريض ياخذ une récupération، لازم له récupération، une pause تاع 30 سكوند حتى دقيقة. إذا كان عنده لو ماسك يكون نحاه باش يدير لا تكنيك هذه، يعاود يرجعو باش ياخذ un peu plus de force. إذا كان عنده دي لونات d'oxygène il va continuer à s'oxygéner، يتنفس من الفو نورمال. كل ما lorsqu'il est prêt يعاود une deuxième fois كما قلنا. Et comme ça يقدر يدير حتى ل10 خطرات. 10 خطرات هذو يقدر يديرهم في كل ساعتين، سيتادير كل ساعتين يدير 10 خطرات. صعيب كاين واحد الحالات اللي مرض ما يسيبورتيوش بزاف يقدر يدير 5 خطرات في كل ساعتين. هذا لا تكنيك هذه عندها دو انتيري. اول حاجه سي سكون ابل elle génère la PEP, la pression d'expiration positive. C'est-à-dire كي تنفسو حنا داخل قاع الماء كاين بزاف لي ريزيستونس، دونك يخلو finalement à la fin d'expiration يخلو les poumons les alvéoles محلولين. Le deuxième intérêt كي تنفسو هكذا المرض هذاك يفي سي زيكزارسيس هذو ما يديرهم بزاف، لي سيكريسيون هذوك يطلعوا لي كراش هذوك لازم يديجاجيهم. ça permet les poumons يتهواو très bien، يعاود ياميلوري لوكسيجيناسيون تاعو. دونك هذه لا تكنيك استخدموها بزاف pour tous les malades. Il faut diffuser، elle coûte rien، و باش ان شاء الله pour tous les malades Covid 19 والسلام.